الرحمن الرحيم. مرحبا بكم من جديد في تصحيح الفرض الثالث السنة الثانية من التعليم الثانوي الإعدادي مسار دولي. إذا محتوى الفرض في درسين les vecteurs et translation et proportionnalité المتجهات والإزاحة والتناسبية. Donc, soit la figure suivante, on a une figure complétée, c'est-à-dire il faut extraire un vecteur égal, un vecteur FD. سنخرجوا واحد المتجهات تساوي المتجهة FD. على بأس نديروا تذكير متجهتان متساويتان. إمتى كنقولوا أن متجهتان متساويتان؟ Par exemple, le vecteur AB égale à CD, c'est-à-dire les deux vecteurs même direction. خاص يكون عندهم نفس الاتجاه، يعني التوازي. même sens، نفس المنحى، بجوجهم من اليمين لليسار مثلا، أو من الفوق لتحت مثلا، أو من الأسفل إلى الأعلى مثلا. ميم نورم، يعني المسافة AB تساوي المسافة CD. عندنا مثلا الحالة الأولى فاش كيكون عندنا 4 نقاط غير مستقيمية ومختلفة ABCD. في هذه الحالة كنقولوا بأن ABDC est un parallélogramme. parallélogramme. أوكي؟ يعني AB تساوي CD، راه كنقرا ABDC كتكون بحال هذا الشكل. يعني parallélogramme. يعني ماذا يعني AB تساوي CD؟ ميم ديريكسيون، يعني المستقيم AB يوازي CD. ميم سونس، لاحظوا معايا AB من اليسار إلى اليمين، CD دو غوش à droite. وأيضا مسافة AB تساوي المسافة CD. الحالة الثانية يقدر يكون عندنا النقاط A و B و CD نقاط مستقيمة بحال هذا الشكل، تكون هنايا مثلا A وتكون هنايا B وتكون هنايا C وتكون هنايا D. وإلا قسنا راه غنلقى A و B و C و D في نفس المستقيم، يعني A B و C D عندهم ميم ديريكسيون، راه نفس المستقيم. A B من اليسار إلى اليمين حتى C D من اليسار إلى اليمين. المسافة A B راه هي المسافة C D. أوكي؟ يقدر تكون عندنا واحد الحالة خاصة أيضا A B تساوي B C، عندهم واحد النقطة مشتركة. A B تساوي B C وعندهم واحد النقطة مشتركة، هذيك النقطة المشتركة B et le milieu de AC. في هذه الحالة B منتصف القطعة AC، milieu de AC. Voilà un résumé pour deux vecteurs égaux، متجهتان متساويتان. فوالا كيفاش غادي نجاوب على هذا التمرين؟ كناخذ المتجهه اف دي في الشكل. اذا اف دي هي هذه. اول خطوه كنبحث على المستقيمات الموازيه لاف دي. كاين هذا وكاين هذا، يعني دوك المستقيمات المساويه لاف دي غتكون في هذا المستقيم. لو كاينه اف دي كاينه دي ال. بروميير فيكتور سي لو فيكتور دي ال. كاينه ا او ماشي ا او جي او. كاينه فيكتور او سي وكاينه فيكتور سي كا. إذا شحال من وحدة؟ كاينة وحدة، جوج، ثلاثة، أربعة. أوكي؟ هادي ما كايناش. دونك السؤال الثاني، جو شيرش ان فيكتور إيكوال أو فيكتور كا أو. فين هي فيكتور كا أو؟ فين هي كا أو؟ يعني أول فيكتور ستكون في هذا المستقيم. واش كاينة؟ نعم كاينة سي جي. ندوزو لهذا المستقيم كاينة ال اف فقط. ال اف حافظنا على نفس الاتجاه، ميم ديريكسيون، نفس المنحى، ميم سونس، نفس المنظم، ميم نورم. Donc on a CE plus CD. CE plus CD. فين هي CE؟ CE plus CD égale à CF. اوكي؟ égale à CF. لا بأس نديرو واحد التذكير ديال مجموع متجهتين. فاش كيكون عندي واحد المتوازي الأضلاع نديرو واحد التذكير. هذا راه A B C D est un parallélogramme. تذكير راه المتجهة AD plus AB كتساوي AC. ممكن نقولو AD plus AB égale à AC. هاد الخاصيات نكونوا عاقلين عليهم. مثلا متجهة دي سي فيكتور دي سي بلس دي ا ايكالا كوا؟ دي سي بلس دي ا ايكالا دي بي. اذا دائما الا كان عندنا متوازي الاضلاع راه هاد الخاصيه مجموع متجهتين كتساوي المتجه ديال القطر. فوالا ماتنون فوالا سي او بلس سي دي. سي او بلس سي دي ايكالا سي اف. اوكي؟ مثال السؤال الموالي. Quelle est l'image du point E par la translation qui transforme C en L? La translation qui transforme C en L. Voilà le point C, voilà le point L. C'est-à-dire d'en haut en bas, C كتحول L. هنا هي l'image du point E. ما هي صورة E؟ راه غتحول في نفس المنحى في نفس الاتجاه. بما أن C كتحول L، إذا le point E se transforme en D. L'image du point E, c'est le point D. Le point D. Maintenant, quelle est l'image du point G par la translation qui transforme G en E? هنا هي G، فين هي G؟ ها هي G كتحول E في هذا المنحى. اوكي؟ Quelle est l'image du point G
par la translation que transforme G en E. راه هي نيت G كتحول E, l'image de G c'est le point E. Et E. Ok. Maintenant, quelle est l'image de triangle CEF؟ ما هي صورة المثلث CEF par la translation que transforme E en C؟ أولا صورة مثلث هو مثلث غيكون et le triangle ماذا؟ La translation qui transforme E en C. E كتحول C. نبداو بشوية. quelle est l'image de C؟ إلا كانت E كتحول C, l'image de C هي K. إذا غادي تكون النقطة الأولى K. quelle est l'image de E؟ l'image de E c'est C. quelle est l'image de F؟ l'image de F c'est D. إذا صورة المثلث CEF هذا. أوكي. صورة المثلث CEF هذا المثلث هذا CEF هو هذا. هو المثلث KCD هو هذا. Ok. Maintenant, construire, construire le point H tel que DE plus DC égale à DH. فينا هي DE. DE plus DC égale à DH. DE plus DC. ها المتجهة الأولى ها الثانية يعني واحد متجهات القطر. إذا النقطة ديالنا غادي تكون هنايا. إذا غنستعملو غنرسمو متوازي أضلاع فقط. Voilà, DE plus DC égale à DH. إذا غادي نديرو DEHC est un parallélogramme. Voilà, pour dessiner le parallélogramme كل ضلعان متقابلان متوازيان. Le côté opposé à DE c'est CH. ها هي CH غتكون في شي بلاصة هنا. ندوزو دابا ل DC. ما هو الضلع المقابل ل DC؟ EH. كاينة عندنا E ولكن H ما كاينة. إذا H هي نقطة التقاطع. هذوك النقطتين اللي حددنا، هذوك القوسين باردون. إذا هذه هي النقطة H وراه حنا عندنا هنا واحد متوازي الأضلاع. أوكي. بطبيعة الحال خصني غنمدد غير هذا الضلع ونمدد هذا وغنخرجوا في هذيك لو بوان اش ديالتنا هي هذه. فوالا. هنا كاين ماشي اش، كونسترويغ لو بوان اش. هذه راه اش ماشي او. اوكي. كونسترويغ لو بوان اش. اش هي تيل كو دي او بلس دي سي ايكال دي اش، او بعبارة أخرى دي او اش سي ايت ان باراليلوغرام. فوالا. فوالا. Donc maintenant, montrez que c'est GE plus KC plus EF plus LK égale à 0. أولا نشوف هاد GE في الشكل فينا هي GE هي هادي غنحتفظ بها. أوكي. KC فينا هي KC راه هي المتجهة CE هي المتجهة EG. إذا نقدر نعوض KC ب CE، نقدر نعوضها ب EG، نقدر نعوضها ب DF، نقدر نعوضها ب LD، ولكن المناسبة ليا هي EG. غنعوض KC ب EG باش نستعمل علاقة شارل باش نشطب على هاد النقطة E. زائد EF غنحتفظ بها EF. زائد ندوزو ل LK فينا هي LK. EF خليناها EF. أوكي. راه اف و ال كا باش غنعوضوها. ندوزو ل كا فينا هي ال كا. هاد ال كا نقدر نعوضها بالدي سي، نقدر نعوضها باف او. فينا هي المناسبه ليا؟ المناسبه ليا نعوضها باف او. علاش؟ لان عندي هنا واحد لو بوان اف باش نشطب عليها استعمال علاقه شارل اف او ايكال كوا. اذا هنا تعطينا لو فيكتور جي جي بلس فيكتور او اف مشات تعطينا او ايكال كوا؟ ايكال فيكتور نول بلس فيكتور نول ايكال فيكتور نول. Ok. Maintenant, on passe à l'exercice numéro 2. Simplifier. MF moins MF. هاد MF غنحتفظوها MF. moins MF غنقلبوها د moins تعطينا FM. En utilisant la relation de Charles غتعطينا MM. و vecteur MM c'est le vecteur nul. ندوزو للمتجهة الثانية جي كا. غنخلي هاد جي كا هي كما هي. هاد موان تي كا غندير بلوس ونقلبها كا تي. بلس اي جي. شوفوا مزيان هذه كتنتهي بجي وهذه كتبدا بجي. غنبدل لهم الاماكن. غنبدا باي جي بلس جي كا بلس كا تي. مشات هنا جي اون utilisant la relation de Charles غتبقى ليا اي كا بلس كا تي. جو بو سامبليفي بار لو بوان كا غتبقى ليا فيكتور اي تي. فوالا لا سوليسيون دو سيت اكزومبل. On passe maintenant RS plus 2S plus per RS. أولا كنلاحظوا RS نرتبهم. هي RS زائد RS plus 2SP. RS plus RS, combien de RS? 2RS plus SP. Ok, plus 2SP. Je factorise par 2. أعمل بالعدد 2. 2 fois RS plus SP. غتعطينا مشات اس هنايا ونتيجو لا غولسيون دو شارل تعطينا 2 ار بي. اذا النتيجه ديالنا هي 2 ار بي.
Voilà, l'exercice est terminé. On passe maintenant à l'exercice numéro 3. Exercice numéro 2. Le prix d'un kilogramme d'orange est 6 dirhams. ثمن كيلوغرام واحد من البرتقال هو 6 دراهم. كنستنتجوا أن le prix est proportionnel à la masse. يعني أن الثمن يتناسب مع الكتلة. Complétez le tableau. Donc 1 kg d'orange, son prix égale à 6 dirhams. Voilà la masse d'orange, c'est-à-dire الكتلة هي 1 kg. Le prix c'est 6 dirhams. يعني من هنا كنستنتج عند المرور من أعداد السطر الأول نضربه في 6 وهذاك 6 هو معامل تناسب. اوكي جو ملتيبلي بار 6. فوالا ماتنون 2 fois 6 سي 12 غادي تكون هنايا 12. دونك باش نمر من 18 هنا صحيت هذه من 18 ل 6 نقسم على 6. 18 مقسوم على 6 غتعطينا 3. Maintenant, quel est le prix de 4 kg? Je multiplie 4 par 6, c'est 24. Alors, la masse est proportionnelle au prix. Maintenant, déterminer le coefficient de proportionnalité. شنو هو العدد فاش كنضربو عدد السطر الأول فاش كنضربوها في 6. Alors, le coefficient c'est 6. Le coefficient est de proportionnalité est 6. OK? Maintenant, on note x et la masse. يعني عوض نكتب la masse كنختصرو كنكتبو x. عوض نكتب la masse كنختصروها في x فقط. هذا هو المعنى ديالها. la masse d'orange et f le x le prix d'orange. عوض نكتب le prix عوض نكتب هذه الكتابة كنختصروها في هذا الرمز f de x. choisir la bonne réponse A ou B ou C. يعني غادي نختاروا واحد الجواب صحيح اما A او لا B ولا C. ندوزو الاولى. La relation entre x et f le x. بحال قال لي la relation entre x et f le x. يعني la relation entre la masse et le prix. le prix هو هاد اعداد السطر الثاني. كيف حصلنا عليهم؟ بضرب اعداد السطر الاول في 6. يعني le prix حصلنا عليه بضرب 6 فوا la masse. شنو هو لو بري؟ راه هو اف لي اكس اللي سميناه دابا اف لي اكس. يعني اف لي اكس عندنا سي اكس. هذه هي لا غولاسيون كي غولي اونتر لا ماس اي لو بري. فين هي في هادو؟ اكس ايكال سي اف لو اكس. لا اف لي اكس ايكال سي اكس. نعم اف لي اكس ايكال سي اكس. اف لي اكس ايكال اكس سور 6. نو دونك لا بون ريبونس سي بي. Maintenant, la représentation graphique du prix d'orange est en fonction de sa masse. يعني التمثيل المبياني ديال ثمن البرتقال بدلالة الكتلة. حنا شفنا في الملخص ديال الدرس قلنا ان الا كان عندنا اعداد متناسبه فالتمثيل المبياني عباره عن مستقيم يمر من اصل معلم. سيتادير غادي تكون سو فورم دون droite qui passe par l'origine comme ça. سيتادير هنايا سؤال بسيط فقط. est-ce que la représentation n'est pas une droite؟ خطأ. est une droite qui ne passe pas par l'origine. وهو مستقيم لا يمر من أصل المعلم. خطأ. est une droite qui passe par l'origine. Voilà la réponse. La bonne réponse c'est la réponse C. OK. pour dessiner cette droite فاش كنرسموا هذاك الشكل راه كنحصلوا على مستقيم يمر من أصل المعلم. هاد لا droite ne passe pas par l'origine. donc لا هذه c'est une droite qui passe par l'origine وهذه c'est pas une droite. هذه راه ماشي مستقيم. هذا راه شلجم. c'est un parabole. غنشوفوه إن شاء الله في الثانوي التأهيلي. Voilà, la bonne réponse c'est la réponse B. Voilà انهينا هذا التصحيح المبسط للفرد الثاني المخصص للثانية إعدادي في درسين المتجهات والإزاحة ودرس التناسبية.